رسالة موجهة للملهط العريبي. به، اسمعني يا ملهط، باش انك تبيض اموال عندك الاقتصاديه، القانون هو اللي حاسبك، ما حاسبكش القانون الله يبقي عليك الستر. باش انك تنيك الزبور زبورك وانتي حره، باش انك تفسد تفسد على روحك، باش انهم يفرحوا بيك يفرحوا بيك، باش تتعامل مع منظمات صهيونيه. الدولة مسيبتك، عيش عيش بنيتي، عيش عيش وعم بحرك. اما باش انك توصل تتعدى على الشعب التونسي وتتعدى على حرمة بلاد بالجملة هذية. كان لازم نحكي قصريني تو. كان لازم نحكي قصريني توا، كان لازم نحكي قصريني توا. القصرنية يشرفوا زكمك ويعرفوك يا قحبة يا ملهط يا فاسدة. 24 ولاية، ريت أخمج طفلة، أخمج طفلة في تونس. ها انت ما تجيش في فرحة يا قحبة يا مسخة، ينعوا بوك وبو اللي رباك وبو الطحانة والمخير فيكم وأرجل شلغمي في داركم طحان وميبور اللي ما عرفوش يلموا واحدة قحبة كيفك. باهي، ريت كان يتقلبوا، كان بالرسمي التوانسة تطلع رجال، كان بالرسمي التوانسة يطلعوا رجال، والله ما يفرقوا لك عصك يا قحبة يا مسخة يا خامشة يا متاع كانيتا البرازيل. يا خامجة، هذاك اش نقول لك يا خامجة، يا خامجة يا مسخة. لا وماشية المامي نوفا عاد، ماشية البيا الزردي باش تبيض لك وجهك يعني. نعم الله عليك، وذية مني ليك. على زك امك يا خامجة.